Alors les amis، كما قلت لكم، les dépôts ديال جمعية تضامن الامل راه محلولين من اليوم، ابتداء من اليوم، من 9 ديال الصباح حتى ل 8 ديال الليل. الا بغيتو ديو تساهموا باي حاجه، اي حاجة زعما تقدر تعاون. غير بالنسبة للناس اللي كيسولوني فين غادا تمشي هاد la caravane ديال هاد l'association، فخرج واحد le communiqué كيفسر بانه ما بقاش ديك القضية ديال تهز كاميو وتمشي مثلا لشي بلاصة بوحدك وهذا، لانه وقعت الروينه تما والطريق كانت كتحبس، بزاف ديال الناس مشاو، وبالتالي حتى فريق الانقاذ ما كيصعب عليهم انهم يوصلوا بهاد les embouteillages اللي تكريا وبهاد الروينه اللي وقعت. دابا ولا بانه الجمعيات كيجمعوا المساعدات ويعطيوهم لمؤسسة محمد الخامس للتضامن، كلشي غادي يحط تما، وهما بالمساعده ديال السلطات وديال الناس اللي عارفين غادي توزعوا على الاقاليم اللي متضرره بصفة متكافئه. Donc كلشي يمشي للمركز ديال تضامن الامل اللي خليته.